فهذا زمن الخيرات، هذا وقت الخيرات، هذا شهر البركات، هذا شهر الأجور المضاعفات. إن لم تقبل اليوم فمتى تقبل؟ الله يجعل ملكا ينادي من أول ليلة في رمضان حتى يخرج شهر رمضان، ينادي في كل ليلة: يا باغي الخير أقبل، يا باغي الخير أبشر، ويا باغي الشر أقصر. فهذا هو وقت الاجتهاد في العمل. أقبل على صيامك، صم لله، إيمانا بالله وإيمانا بوعد الله واحتسابا لما عند الله. فمن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه